هو انت تحبها، بس تعرف المشكلة وين؟ المشكلة بوجه المخرب سوق، وهي الجمال اللي بيها عابر فوقي. حبيتها وتدرون بي شروق، من الصبح لليل يمها تمشرك، وضميتها بنص عين جو البؤبؤ، لا قيس مثل تغزل ولا امرؤ، حاضنها محارة وحضن باللؤلؤ، جا غير الشروق بهبل من يعشق، وظليت مثل الخيط مال المغزل افتر وراها وباقي بس اتغزل. من شافها النداف رأسا عزل، قال القطن ينباس بس ما ينطق، اي والفروق البيننا ملموسة تنقط نزاكة وان رب الهوسة، شي يصير له فد مرة اخذ بوسة ويرتاح قلبه بعد ما يتعلق. قلت لها ما تدرين؟ قالت شدري. قلت لها كلش حلوة. قالت ادري. تحكي ببرود وانا نار بصدر من الفهاوة اللي بيها قلب محرك. والمشكلة الاصلية من تحكي وياي ابقى ارجف واعطش واريد اشرب ماي، والمشكلة الاكبر بعد مو بس هاي، مو قصتي من تفوت قلب اللي يعرق. فين لياليك عمال بلديك مشتاق لعليك وحشني.